Salam alaikum. Bon, le cours, ça concerne le circuit de puissance. C'est pour le groupe AE 104. Bon, la dernière fois, on a la partie 1. Donc, on a un régulateur. Il est composé d'une diode Zener plus une résistance. On a une résistance, une diode Zener, ou de la charge. Donc, on a là, c'est un régulateur de tension. Il y a une tension fixe. Donc, deuxième partie, on va voir un régulateur de tension shunt à diode Zener et un transistor. يعني le régulateur اللي غيولي عندنا غيكون فيه Zener plus un transistor. Bon, dans le régulateur de tension shunt élémentaire, شنو هو le régulateur de tension shunt élémentaire هو اللي درنا قبل. Ça veut dire فيه غير résistance و diode Zener. Donc هذا كيتسمى c'est un régulateur de tension shunt élémentaire. علاش shunt كتعني parallèle. يعني l'élément اللي عندنا هو زينر، l'élément essentiel هو زينر il est en parallèle مع لا شارج. دونك داكشي علاش كنسميوه c'est un régulateur de tension shunt. Mais فيه غير diode زينر. Donc dans le régulateur de tension shunt élémentaire utilisant seulement des diodes Zener, les caractéristiques de courant des diodes Zener ne permettent pas toujours une variation de courant entre Z-min et Z-max suffisante pour obtenir une bonne régulation et une puissance de sortie importante. Ça veut dire حنا قلنا le diode Zener باش يمكن يعطينا une tension fixe. قلنا بأن le courant IZ ضروري يكون بين entre Z-min و Z-max. كاين المشكل هو أن إلا بغيتي الكورون يكون بين Z-min و Z-max دونك ça veut dire ما يمكنش تكون عندك une puissance، يعني هذاك الريغولاتور ما يمكنش يعطينا une puissance de sortie importante. يعني هنا كاينة بارادوكس، إلا بغيتي الكورون يكون بين Z-min و Z-max يعني ما تقدرش هاد الريغولاتور ما يقدرش يعطيك une puissance importante في لا sortie. وحتى لي فاكتور دو ريغولاسيون ما غيكونوش مزيانين. شنو هما لي فاكتور دو ريغولاسيون؟ هو داك كاس لو فاكتور دو ستابيليزاسيون اي لا ريزيستونس انترن R0. يعني قلنا هادو باش يكون عندنا بون ريغولاتور دونك خاص هاد لي دو فاكتور يكونوا فابل، ما امكن يكونوا فابل. كل ما كانوا صغار كل ما كان عندنا ان بون ريغولاتور. اوكي، دونك هنا المشكل الا درتي ديود هذاك غير ديود زينر مع ريزيستونس هنا دونك ما يمكنش هاد الريغولاتور ما يمكنش يعطينا ان بويسونس امبورطونت. دونك شنو هو الحل؟ دونك هنا باش يكون عندك او ميم طون، باش يكون عندك ريغولاتور اللي غيعطينا ان بويسونس سوفيزون، بويسونس امبورطونت في لا سورسي، ويكون عندنا هادوك لي ريغولا لي فاكتور دو ريغولاسيون يكونوا مزيانين اميليوري. دونك غنزيدو ان ترانزستور، يعني على هذاك الزينر غنزيدو ان ترانزستور. Donc les facteurs de régulation peuvent être améliorés et la puissance de sortie augmentée si on utilise une diode Zener comme élément de référence et un transistor comme élément amplificateur. Donc le plus simple régulateur, يعني قلنا pour améliorer la puissance باش يكون عندنا هاد الريغولاتور يعطينا une puissance importante ويكونوا عندنا لي فاكتور دو ريغولاسيون مزيانين. يعني شنو كنعني بفاكتور دو ريغولاسيون مزيانين؟ يعني عندنا طونسيون تبقى فيكس، واخا تفاري لا طونسيون دونطري تكون اون بلاج دو فارياسيون كبيره، اولا لا شارج تبدل لا شارج تكون شارج فاريابل، ديما نورمالمون خصها تكون عندنا باش يكون عندنا بون ريغولاتور خصها تبقى عندنا لا طونسيون دو سورتي فيكس. بون فيكس يعني فاري با ترو، يعني خصها تكون ما كتفاريش بزاف. دونك باش يمكننا نحصلوا على هاد لي دو خصنا غنزيدو على ديود زينر غنزيدو ان ترانزستور. دونك عندنا دو سوليسيون، يا اما غنزيدو ترانزستور يكون اون سيري مع لا شارج، دونك هذا سا كنسميوه سي ان ريغولاتور دو طونسيون سيري ا ديود زينر يا ترانزستور، يا اما نزيدو لو ترانزستور اون باراليل مع لا شارج، هي اللي غنديرو دابا. دونك غنشوفو لي دو كا، غنشوفو
غادي نشوفوا الريغولاتور شانت لان بون حنا قلنا غادي نشوفوا غادي نديروا لي دو كا يعني غادي يكون on va étudier le régulateur shunt يعني le transistor يكون en parallèle ou après غنديروا le régulateur de tension série يعني le transistor يكون en série مع la charge. Donc le premier هو هذا. Donc عندنا le régulateur هو هذا le régulateur عندنا une résistance. Donc là عندنا une résistance. OK. وعندنا un diode ZNR وعندنا le transistor il est en parallèle مع la charge. Donc هذا كيتسمى c'est un régulateur de tension shunt à diode ZNR et à transistor. OK. La même chose إلا عقلتو ملي كنا درنا غير ديود ZNR بلوس ديال ريزيستونس كنا حسبنا هاد لا ريزيستونس هادي صرا لا ريزيستونس سيري. اوكي دونك قبل بعدا لا طونسيون في اس نورمالمون خاصك هنا هذا خصو يعطينا طونسيون فيكس. دونك الا بغينا نحسبو في اس نورمالمون عندنا دونك غناخدو هاد لاماي غناخدو هاد لاماي هادي. اوكي دونك شنو عندنا هنايا في اس الا كملنا عندنا موان في زد. اوكي في اس موان في زد موان UBE moins BE égale 0 يعني VS égale تعطينا هي VZ plus UBE. اوكي شنو كتلاحظوا بان VS هي طونسيون كونستانت. علاش؟ لان VZ كونستانت هي لا طونسيون بور ديال ZNR و UBE حتى هي سي طونسيون كونستانت يعني غالبا كتكون اما 0.6 ولا 0.7 يعني هذا سي ان ريغولاتور دو طونسيون لان كيعطينا طونسيون كي فيكس. اوكي بون هنا من بعد غنحسبو هاد لا ريزيستونس نورمالمون لا ريزيستونس سيري. هنايا كيفاش غنحسبو؟ نورمالمون لا ديرنيير فوا كنا حسبنا لا ريزيستونس ار مين و ار ماكس. حنا دابا نحسبو غير لا ريزيستونس ار مين. دونك لا ريزيستونس ار مين كيفاش غنحسبوها؟ دونك نورمالمون الا خدينا لا لوا د نو هنا عندنا I égale à IZ plus I prime. Donc là I égale à IZ plus I prime. Après I prime هنا إلا خدينا لا لوا د نو هنا عندنا I prime égale à IC plus IS. Donc il y a des équations. من بعد on va remplacer هاد I prime يعني هاد I prime اللي عندنا هنايا غادي نعوضوه بالإيكواسيون ديالو اللي هو IC plus IS. اوكي دونك عندنا I égale à IZ و I prime اللي هو IC plus IS. وعندنا bien sûr le courant IC في الترانزستور عندنا IC égale à بيتا fois IB. وإلا لاحظتوا هنايا بأن هاد IB هو لو ترانزستور اللي داخل في لاباز. اوكي دونك كيساوي IZ كيساوي يعني IC égale à بيتا IB أولا égale à بيتا fois IZ. دونك هنا يعني هاد IC غادي نرومبلاسيوه كيساوي بيتا IZ غنعوضو هنايا. اوكي شنو تولي عندنا؟ غتولي عندنا I égale à IZ وهاد IC غنعوضوه بيتا IZ وعندنا IS. يعني إلا جبنا هاد IS إلا جبناه لهاد الجهة غيولي عندنا I moins IS égale à بيتا بلس 1 fois IZ. دو حنا خصنا نقلبو على IZ يعني IZ غيكون هو يعني on va diviser par بيتا بلس 1 sur بيتا بلس 1 I moins IS. حنا شنو هي لا كونديسيون باش هاد لو ريغولاتور يكون مزيان؟ خاصنا عندنا إزاد خصو يكون عندنا إزاد دائما ياك. دونك خصو يكون اونتر إزاد مين يعني خصو يكون سوبيريور على إزاد مين. اوكي اي انفيريور على إزاد ماكس. اوكي يعني حنا خصنا نحسبو لا ريزيستونس هاد ار دو تيل فاصون باش ديما إزاد يبقى اونتر إزاد مين و إزاد. حنا غناخدو غير هاد لا كونديسيون هادي حيت هاد لا كونديسيون كتعطينا لا ريزيستونس ار مين وحنا غناخدو اون ريزيستونس اللي تكون كبر منها. يعني حنا شنو غناخدو دونك خصنا ناخدو هاد لا كونديسيون إزاد انفيريور على إزاد ماكس. مي افون
on doit remplacer هاد I هاد I غادي نعوضوه. دونك باش نعوضو شنو غناخدو؟ غادي ناخدو هاد لاماي هي هادي، وعندنا VE moins UR moins VZ moins IB égale à 0. Donc هي هادي VE moins UR moins VZ moins IB égale à 0. Donc ça veut dire VE إلا دينا هاد UR غنديوها للجهة الأخرى تبقى عندنا VE moins VZ moins IB égale à RI، وحنا بغينا I donc on va diviser par R، وهاد I غادي نعوضوه هنايا. اوكي دونك إلا عوضنا غيعطينا إيزاد، يعني هاد إيزاد غيكون 1 sur بيتا بلس 1، وغادي نعوضو إي بهاد لا فالور هادي بهاد ليكواسيون. اوكي غتولي في او موان في زاد موان اي بي او سور ار موان اس. قلنا حنا بغينا لا كونديسيون إيزاد خصها تكون انفيريور لا إيزاد ماكس. دونك إيزاد تكون انفيريور لا إيزاد ماكس يعني دون لي كونديسيون لي بلو ديفافورابل. عقلتو قلنا لي كونديسيون لي بلو ديفافورابل هنايا هو اي اس ايكال زيرو، يعني لا شارج محيدينها، يعني افيد شارج مكايناش، و في او ايكال في او ماكس. اوكي يعني شنو غادي نديرو؟ غادي نعوضو هاد اي زاد لي هنايا غنعوضو بلا فالور ديالو هي هادي، ولكن غنعوضو و اي اس غنعوضوه بزيرو هنا، و في او غنعوضوه بفي او ماكس. اوكي دونك شنو غيولي عندنا؟ غتولي عندنا هنا قلنا هاد إيزاد هو هذا 1 sur بيتا بلس 1، في او هي في او ماكس نعوضوها في او ماكس، هنا عندنا موان في زاد موان اي بي سي ار، وهادي غادا تكون اي اس تكون زيرو. دونك هادشي كله خصو يكون انفيرور ا ايزاد ماكس. يعني حنا غنشيرش ار، يعني الا دينا هاد ار غادي دينا هنايا اوكي، و ايزاد جبنا هنايا، دونك شنو غيولي عندنا؟ غتولي عندنا ار سوبيريور ا في او ماكس موان في زاد موان اي بي او سور بيتا بلس 1 فوا ايزاد ماكس. اوكي يعني هادي هي دونك هادي هي ار مين، دونك هادي هي لا ريزيستونس ار مين. اوكي يعني هي ار مين ايكال في او ماكس moins VZ moins IBE moins se diviser tout divisé par bêta plus 1 fois Z max. اوكي دونك هادي سي لا ريزيستونس. يعني حنا نحسبو لا ريزيستونس ار مين غنلقاو واحد لا فالور، وحنا بيان سور لو شوا ديال ار غتكون يعني ديما ناخدو ار سوبيريور لهاد لا ريزيستونس ار مين اللي غادي نلقاو. اوكي بون دونك حسبنا لا ريزيستونس ار، هاد لا ريزيستونس اللي هنايا اللي كتكون هنايا، يعني شناهي لا كونديسيون عليها؟ يعني دائما خصها تكون يعني تكون ديما سوبيريور لهاد لا فالور في او ماكس موان في زاد موان اي بي او سور بيتا بلس 1 فوا ايزاد ماكس. من بعد خصنا نحسبو لي فاكتور دو يعني هاد لي فاكتور دو ريغولاسيون. كاين عندنا كا اس وعندنا ار زيرو. دونك باش نحسبوهم نورمالمون خصنا نلقاو في اس، خصنا نلقاو في اس اون فونكسيون ديال في او و اي اس. يعني غنديرو نفس لا ميثود اللي كنا درنا الاول، دونك مغاديش نعاودوها. دونك لا غولاسيون الا حسبنا ودرنا ديك لا ميثود غنلقاو هنا كا اس نورمالمون كا اس هو دلتا في اس سور دلتا في او افيك كون اي اس ايكال كونستون. الا حسبنا نلقاو هي هادي ار زاد سور ار زاد. شنو لا ديفيرونس بين هذا وهذا؟ غير هنا بيتا بلس 1. نورمالمون قبل كنا لقينا كا اس كتساوي ار زاد ديفيزي بار ار زاد بلس ار. اوكي وهنا هادي بحالاتاش ملي كان عندنا غير ديال زينر بوحدو. هنايا دونك ولات عندنا ار زاد ديفيزي بار ار زاد بلس بيتا بلس 1 فوا ار. يعني هاد كا اس اللي هنا غيكون بلو فيبل كو داكشي اللي كنا اللي شفنا قبل. اوكي وابخي غيكون عندنا ار زيرو نورمالمون ديما هادي عندنا ار زيرو ايكال كا اس فوا ار. اوكي دونك دابا شنا بور كونسوفوار ان ريغولاتور. دونك ضروري خصك تحسب هاد لا ريزيستونس سيري هنايا. اوكي خصنا نحسبو لي بارامتر ديال ولا لي فاكتور دو ريغولاسيون. يعني عندنا كا اس اي ار زيرو، et après on doit calculer la résistance minimale اللي خصها تكون هنايا.
ملي كنقولوا لا ريزيستونس ولا لا شارج مينيمال، يعني هاد لو ريغولاتور اللي عندنا يعني شحال يقدر، شنو هي لا شارج مينيمال اللي خصنا نديرو معاه. ملي كنقولوا لا شارج مينيمال صافي لو كورون ماكس. يعني كتعرفوا بان ملي كتصوبي une alimentation دونك ضروري خصك تكتب في لا بلاك سينياليتيك ديالها، خاصك تعطي لاتونسيون، يعني شحال لاتونسيون لاليمونطاسيون، شحال الطونسيون اللي كتخرج 12 فولت ولا 5 ولا 14 ولا 15 اكسيتيرا. وضروري خصك تانديكي لو كورون ماكس، لو كورون اللي تقدر تعطي هاد لا شارج. يعني ملي كنقولوا شارج مينيمال صافي دير لو كورون ماكس. وهادشي غادي نشوفوه في الفيديو الجاي ان شاء الله.